السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا زي ما انتم متعودين معايا كده. دي مشتريات السوق، نقول لكم كده على بعض الاسعار. طبعا في اسعار حلوه ورخيصه، مثلا زي الطماطم سعرها حلو قوي الايام دي، هتفضل كده للعيد. بعد العيد هتشد شويه، استغلي الوقت ده لان طماطم الفلاحين موجوده ورخيصه. استغلي وخزني على قد ما تقدري في الفريزر بتاعك. تمام. فانا جايبه كميه، وكل سوق بصراحه بجيب كميه، كل يوم حد بجيب بصراحه وزنتين كده، وبقوم رايحه عاملاهم صلصه وعينهم في الفريزر. جايبه طبعا جامده اهيت للاكل. وجايبه بقى الفاكهه، والبتنجان ده بقى عامل شبه الفاكهه بصراحه، غاليه خالص النهارده. وجايبه طبعا السمك، اقول لكم على اسعار كل حاجه. نبدا بايه؟ نبدا طبعا زي ما انتم متعودين معايا بالسمك، بسعر السمك. تمام. بس قبل ما نقول لكم على الاسعار، فضلا وليس امرا، لو مشتركش في القناه اشترك، ومتنسوناش في اللايك يا حبايب قلبي. تمام. تمام. دي السمك اهوت، بسم الله ما شاء الله. السمك اهو يا حبايب قلبي، السمك ده عامل 65 جنيه، يعني حجمه حلو وسعره معقول. ده لسوات للشويه، في اكبر منه ب75 جنيه، بس انا جايباه عشان اشوي بصراحه. أو احنا بنحب السمك المشوي اكتر حاجه. تمام. تمام. يبقى كده السمك. جبنا ايه بقى تاني؟ ناخد بقى الخيار كده مع بعض. الخيار يا حبايب قلبي، الخيار حجمه كبير. طبعا الخيار مزعلنا الايام دي، غالي خالص، مع ان ده خيار فلاحي اهو كبير خالص. الخيار ده عامل كام؟ الخيار ده ب10 جنيه. تخيلوا، الخيار الكبير ده ب10، كانوا بيبيعوه حلوات صغيره ب15 جنيه. هو حلو طالما فلاحي. بيبقى مسكر، يعني ما كانش فيه غير كام واحده بس كده، ايه اللي هي الصغيره دي، جبتها كده، بحب انا الصغيره. بس الحمد لله، لازم ان يكون في حاجه خضره كده في التلاجة. القته موجوده برضو بس ب10 جنيه، بس ما جبتش السوق ده، انا كنت جايبه السوق اللي فات بس ما صورتش معاكم. تمام يا حبايب قلبي. تمام. الطماطم الجميله دي طماطم حلوه تحفه بصراحه، الطماطم جميله خالص بتاعت الفلاحين، ربنا يعوض عليهم يا رب. اهيت جميله قوي قوي. دي التلاتة ب10 جنيه، جايبه اهي 3 كيلو ب10 جنيه. تمام. تمام. جبت ايه كمان؟ اهي برضو وزن الطماطم، دول هما ال3 كيلو. الطماطم دي على فكره صغيره وجميله، وبتبقى مسكره اللي هي زي ديت، ما بتبقاش وحشه ولا حاجه، بس هي بتبقى صغيره. ديت ال3 كيلو ب5 جنيه. تمام يا حبايب قلبي، هي رخيصه خالص بصراحه، الطماطم حلوه، عشان كده بقول لكم استغلوا الموسم وخزنوها، هتنفعك في اي وقت. تمام. اهي. ودي برضو 3 كيلو، انا جبت اهوت ب10 جنيه. تخيلوا الكميه دي كلها ب10 جنيه، مفيش ارخص من كده. وديت ب10، لان دي بتاعت الاكل، جايباها جامده طبعا وحلوه. تمام يا حبايب قلبي. البطاطس عامله كيلو وربع، البطاطس شدت النهارده برضو، عامله كيلو وربع ب10 جنيه. البطاطس غاليه، بس انا ما جبتش عشان عندي بصراحه، عندي كنت جايبه السوق اللي فات بس ما صورتش معاكم برضو، كنت جايبه عندي البطاطس. جبنا ايه كمان من الخضار؟ جبنا البتنجان. البتنجان بقى عامل شبه الفاكهه، البتنجان ده ب10 جنيه، بتنجان فلاحي ب10، طبعا غالي. بس احنا ان شاء الله كده بنأمل يعني ان هو يرخص شويه، لان غالي برضو. بس احنا جبنا، وانا جبت كيلو عشان عايزه اعمله مسقعه بصراحه، بيبقى حلو في المسقعه. والله عندي بجيبه بيبقى ايه، يقعد بالكام اسبوع وفي الاخر برميه، بس انا جبت كيلو، قلت عشان ان شاء الله اعمله مسقعه في وسط الاسبوع ولا حاجه. تمام. تمام. جبنا ايه كمان؟ جبنا بقى ايه؟ هقول لكم هسيب بس الفاكهه كده في الاخر عشان اقول لكم اسعار الفاكهه، عشان اسعار الفاكهه غاليه شويه. بصوا، جبت رفته الخضره دي اهي. دي بكام؟ دي ب3 جنيه. شبت على بقدونس على كزبره. تمام. البقدونس اهو، والشبت اهو، والشبت ده والكزبره. تمام. هي رابطه كده على بعضها، هي ب3 جنيه. تمام يا حبايب قلبي. ما بستغناش عن الخضره عشان ابقى اعمل محشي في وسط الاسبوع. جبنا طبعا الذره الاخضر، طلع اهو الجميل. الذره دوت التلاته ب10 جنيه، التلاته ب10. تمام. جبت 3 و3 اهو، ده ان شاء الله نبقى نشويه مع بعض باذن الله تعالى. تمام كده يا حبايب قلبي. طبعا جبنا البطيخ، لا غنى عن البطيخ، انا جايبها برضو اهيت على المكسر. هي حمراء بس انا غسلتها والله، بس قلت اصورها معاكم الاول، وهفتحها بقى واحطها في التلاجة تسقع. هي حمراء وجميله بصراحه، جايباها على المكسر. دي ب30 جنيه. انا جبت واحده على قد الميزانيه اللي معايا. تمام. تمام. جبت ايه كمان؟ جبت العنب. العنب بسم الله ما شاء الله حلو النهارده، ب20 جنيه. العنب الاحمر ب20 جنيه، مش عارفه هو عندكم بكام.
اللي لو قال لي كده، لو قال لي من كده عندكم اكتبوا لي في التعليقات. هو ب20، اغلبيه الفاكهه كلها عشرينات. تمام. تمام. جبنا ايه كمان؟ خلاص انا قلت لكم على البتنجان. جبنا بقى من الفاكهه، خلوا كده البتنجان بعيد عن الفاكهه. جبنا بقى ايه؟ الخوخ. الخوخ حلو اهو، بس إيه، عندي خسروا منه وكلوا منه اهو. ده كيلو برضو ب20. انا جبت كيلو على قد الفلوس اللي كانت معايا، وكل واحد بيمشي على قد ايه حاله. تمام. نجيب على قد احتياجاتنا وخلاص. إيه ده؟ كيلو ب20 جنيه. تمام. تمام. ده كيلو برضه اهوت، كيلو تفاح ب20 جنيه برضو. مش عارفه ايه موضوع ال20، كل ما اسال على الفاكهه يقولوا لي ب20. الله المستعان. طبعا انا ما قلتلكمش على سعر البطيخه. البطيخه دي يا حبايب قلبي اهي، البطيخه دي عامله 30 جنيه. دي ب30 جنيه على المكسر اهي، وجميله وحمرا. تمام. جبنا ايه كمان؟ جبنا بقى اللي هو الشهد ده او الشمام زي ما انتوا بتقولوا اي اسم اهو. ده جايباه الكيلو ونص ب10. تمام يا حبايبي. الكيلو ونص ب10 جنيه منه. في منه بيبقى ناشف شويه، مش مستوي قوي كده. انا جايباه عشان لو ايه عملت عصير ولا حاجه. تمام. بيكون حلو في العصير على فكره. في منه بيكون ناشف شويه، بيكون للاكل. انا جايباه هو طلع زي هو حلو برضو للاكل، ما فيهوش اي حاجه اهي. ادي واحده. عارفين ان هو تقيل. دول تقريبا 3 كيلو تقريبا. اهو دمت 2 كيلو يا رب، 2 كيلو. تمام. تمام. دمت 2 كيلو، 3 دمت 2 كيلو. انتوا عارفين ان هو بيبقى تقيل وبيبقى ايه يوزن. دمت 3 كيلو، دمت 2 كيلو. اديته 10 جنيه بامانه الله، لان انا جايبه منه الطماطم ب10 اللي هي 3 ب10. اديته 10. تمام يا حبايب قلبي. طبعا هو بيبيع التاني الناشف، بيبيع الكيلو ب10 جنيه اصلا. تمام. بس انا من ايام حلوين اهو بصراحه، مفيهوش اي حاجه. شايفين؟ ما فيهاش اي حاجه. لو فيها حاجه وحشه انا ما كنتش هجيبها. ناشفين وحلوين بصراحه، سعرهم كويس. تمام يا غاليين. تمام. جبنا ايه بقى تاني؟ انا جبت موز. جبت الكيلو ب12، بس هو في السبت اهو هوريهولكم. بس الاولاد طبعا الموز ده يعني ما بيقعدش اهو. الاولاد كانوا منه اول ما جيت بصراحه اهوت. انا بحب الموزه اللي ديت اللي بتبقى منقطه، دي بتبقى مسكره اهو. بس الاولاد كانوا منه بصراحه. ده ب10 جنيه. ده ب10 جنيه الكيلو. تمام. الحمد لله، فضل ونعمه من ربنا. طبعا اسعار الفراخ النهارده ب76 جنيه. سعر اللحمه سألت يعني حد كان في السوق قال لي 300 جنيه. اللحمه نزلت ونأمل اللي هي تنزل عشان نقدر نجيبها. والناس كلها تجيب كده على دخول العيد. كل سنه وانتم طيبين، وكل سنه وكل الامه الاسلاميه بخير يا رب العالمين. بس كده يا حبايب قلبي، ده كان الفيديو بتاعنا كده النهارده. كل حاجه في السوق، كل حاجه موجوده وخير ربنا كتير الحمد لله. بس احنا كل واحده بتجيب على قد احتياجاتها الحمد لله، فضل ونعمه من ربنا. يعني الحاجات دي ان شاء الله هتكفينا الاسبوع. اي نعم الفاكهه بتخلص على طول، لان انتوا عارفين ان اكتر حاجه بتتجر هي الفاكهه في الصيف. بس اهو احنا جبنا على قد احتياجاتنا وعلى قد ظروفنا وعلى قد امكانياتنا، والحمد لله فضل ونعمه من عند ربنا. ربنا يديمها نعمه يا رب ويحفظها من الزوال. وكل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد باذن الله تعالى، واقول لكم سلام.